شقة بالشعب البحري، 3 غرف، هي الصالة. صالة كبيرة، صالة صالة. سقف عالي، رفع حيل السريع. مواقف مظللة. الصالة صالة 10 ب5 في ب6. نروح على الغرف. غرفة ماستر كبيرة، 5 ب5، باركيه، حمام، في غرفتين كبار مع كبتات بيناتهم حمام، 4.5 ب4. هاي كبتات، سقف عالي. هاي الغرفة الثالثة، 4.5 ب4، كبتات. نرجع على الصالة مرة ثانية. هذا باب الشقة. ونروح على المطبخ. مطبخ كبير بيعملوا له صيانة. هاي غرفة الخدامة مع حمامة والبلكونة طبعا.